حنا كنحرقوا راسنا في الكوزينه، الراجل راه كيحرق ذاته ووجهه وصحته وحياته في الزنقه. كاين الراجل اللي كيلبس صباطو من 6 الصباح ما كيحطو حتى 6 العشيه، هذا نديرو موظف. اما هذاك مسكين اللي طالب معاشو خدام غير في البني، ها يدو من هنا كتجبريها دايرة النبابل. واش كاين هادشي ولا ما كايناش؟ باش بالباله والبرويطه، ها وداك البناي والصباغ. تحياتي للبنايه والصباغه اللي كتلقايهم طالعين في 10 من طابقه، الا طاحوا من تما ما يزيدوش ياكلوا الخبز. عليه من طالعين تم؟ على ولادهم وعلى عيالاتهم. تجي انت وتقول لهم ما تدخلوش الكوزينة وما تطيبوش لرجالكم ولولادكم. ها منين هذا الراجل ما غاديش طيب له المراة؟ اش بغى شي جواج يبقى غير ديال راسو. هو تزوج باش يمشي للدار يلقى خبيز سخون وبريريد ديال اتاي سخون، والمراة تلقاه بالابتسامه، حيت ما غيعطيه حتى واحد. كلشي غيقول لك راه مجوج مرتو طيب له، مو هي الاخرى غتقول لك ما نعطيهش راه عنده مرتو طيب ليه. ها هذا الراجل ملي يكون مسكين جاي من الخدمة عيان يدوز يشري جوج كوميرات ملوكين يجيبهم معاه يلوكوا لهم صارنو. وعاد بكري اخوتي كيعاودوا لينا والدينا وجدادنا كان العذاب ديال بصح. كانت المراة كتمشي تشري الزرع من السوق وتجيبو على كتافها وتنقيه وتغسلو وتطحنو غير في هذيك الطاحونه ديال اليد، شنو سميتها اخوتي هذيك اللي كدور هكا، وتعجن وتعطي لولادها وتعطي لراجلها خبيز سخون وماكله سخونة. واش تي امك لا مشيتي عندها غضبانه انت ولادك والله لا دخلاتك ولا قبلت عليك. اختك هي الاخرى ما تدخلكش تقول لك راجلي ما بغاكش، عندك الولاد والصداع ما بغاكش. لا خطاك راجلك ما كاينش يدخل عليك حتى ربيطه ديال النعناع. واش كاينه هاد الهضرة ولا لا؟ في الاخر تجي انت وتقول لهم ما طيبوش لرجالكم، ما تحرقوش يديكم. كما شفتوا الاخوان في هذا الفيديو ديال هاد السيدة اللي تقريبا قال داكشي اللي خاصو يتقال. هادشي الاخوان اللي كنشوفو مؤخرا في les plateformes ديال مواقع التواصل الاجتماعي بزاف، هادشي اللي كنشوفو كيخرب الاسرة بصفة عامة، كيخرب عائلات وكيخرب اسر. حيت vraiment هادشي راه بزاف كثير بزاف، صحاب النصائح كثروا بزاف، كثروا بزاف les plateformes ديال مواقع التواصل الاجتماعي، خصوصا في هادشي ديال العلاقات الزوجية. لذلك اي واحد فيكم كيتفرج في هذا الفيديو، اي واحد كيتفرج في هذا الفيديو يبارطاجي الفيديو ال maximum باش توصل الرسالة، واي واحد يعطي الراي ديالو بكل موضوعية بخصوص هذا الموضوع. اي.